السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الحلقة ديال اليوم اللي غنوريكم من خلالها كيفاش انك tester ال batterie ديالك غير بال voltmètre. فمثلا دابا الا كنتي انت حسيتي بال batterie ديال الطوموبيل بدا كيعيا شي شوية، ولا الطوموبيله ك démarrer عيان، ولا كان غير 3 دقائق كتكون واقف بها 3 دقائق 4 دقائق كي décharger اك ال batterie، فهذا يعني انه ضروري خصك تمشي تقلب ال batterie وشوف واش كيت charger مزيان، وفي نفس الوقت تشوف l'alternateur حتى هو واش كي charger ال batterie مزيان. فانا اليوم الحلقة ديال اليوم غنوريكم كيفاش tester ال batterie غير بال voltmètre. Voilà، في هذه الحالة عندنا هنايا كيف ما كنشوفوا هنايا فعندنا 12.67 فولت من ال batterie عندنا م chargé مزيان. في هذه الحالة دليل على انه حتى l'alternateur كي charger لنا ال batterie مزيان. ولكن انا غنوريكم واحد القضيه، كيفاش انك tester ال batterie ديالك، تشوفوا واش كيتحمل واحد الدرجة كبيرة ديال الضغط ولا لا. فبقاو معايا. So دابا دخل الطوموبيل ودوز ال vitesse، دوزو في quatrième، طلع frein à main وورك على ال frein برجليك هكذا و démarrer. فكيف ما شفتو في ال voltmètre، فاش بغيت ن démarrer الطوموبيل وهي في quatrième هبط حتى ل 9.9. هذا déjà راه مزيان. مثلا دابا كون هبط حتى ديك 7، 7.3، عرف راه ال batterie عندنا راه مبقاش فيه الجهد عيان، ما بقاش فيه جهد مزيان، صافي عرفوا راه ال batterie مات. هذاك الشيء كيولي كي décharger عندك مزيان وما كيبقاش حتى يت charger مزيان. المهم فهاد العملية الا درتيها بوحدك نتايا، الا هبط لك ال voltmètre هذيك 8، 8 ونص، حتى هي راه مزيان، غير ما يهبطش ل7. الا هبط 7 كيف ما قلت لكم عرف ال batterie مقتول. فدابا انا غادي ن teste، غادي نشوف ال batterie شحال كيوصلوا ديال الضو والطوموبيل نايضه. فبقاو معايا. فكيف ما كتشوفوا دابا الطوموبيل نايضه، الا بغينا نعبروا شحال ديال الضو كيدخل ليها فديما كنلقاوه كبير ما بين ديك 14، 14 راه مزيان. كاين طوموبيلات اللي فيها 13.8، 14، 14 ونص، déjà راه مزيان. هكذا غنعرفوا حتى ان l'alternateur مثلا اللي هنايا راه كي charger لنا ال batterie مزيان. المهم الا عجبتكم الحلقة partagez وها مع الناس اللي كتعرفوا. فالحلقة الجاية غنديرها لكم على هاد l'alternateur هذا، واللي موراها غنديرو على ال démarreur. فمن هنا تما نقول لكم ان شاء الله الله يعاونكم وبسلامه.